مباشر. او كنت نهضر عليك قبيلة هذه القصة تاع الزيتون وما زيتون. الرسالة تاع الوزير واضحة، déjà on a dépassé 10 jours. Vous les lancez، اعتبرها راحت. بصح تصور 100 سكن يجيبوا لك لا عقد ملكية لا كذا لا ورث على جد ولا كذا ويدعي. كاين امور كانت يعني لا تقال ربما، معليش. كنا قاعدين نهضروا على الاراضي فائضه. مشينا راح واحد مدير قال لي خلي تروح نشوفوا، خيرنا اعقلهم هذا الرزين. قدام احنا نديرو 9300 9300 mètres carrés، قلنا نعطيك 3 هكتار. اسيدي راهي 5 هكتار، قال بالحرام ما نعرفش. واش نديرو؟ قيس في بعض الاحيان تلقى بعض المواقف غريبة يعني. حنا نستناو le 11، مبدا le 11 افريل كاين يصدر الحكم تاع العدالة. كلمت المحافظ المحكمة الادارية يخرج le 11 افريل. Le 11 افريل on va trancher. انا مصر انها تبقى ثم. اكثر من هذا مصر في وقت مضى. بعد ديناها عند الفلان. طلبنا لازم موافقة تاع الوزارة باش يعطيك موقع باش تحولها. قال لك لا، تقعد في بورش. خلينا في بورش. Mais ça peut pas durer éternellement. الله غالب، المواطنين تما ما يستفادوش، يستفادوا المواطنين تاع بلده اخرى. بسبب هكذا واحد القناعات، واحد المواقف يعني صعب ان تفسرها ولا تلقى لها.